الفوق لتحت كي كيديروا الناس. يلا دير دروك دير. السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا المغاربة والجزائريين فين ما كنتو، سواء داخل او خارج الارض الوطن. كما كتشوفوا احنا درنا داير القزبر تاع الجدة زرع عقبه. انا درت الطويجن ديال البيض، هو ما كايبش البيض، انا درت الطويجن وتغدى معايا اختي كاكني وتعشى معايا، مشى ليا ال réseau. ها هو كما كتشوفوا، وهذا العشاء تاعو هو ها هو كما كتشوفوا. ها وريهم داخل. الكوكوط الصغيرة، وهذا البيض. هذا مكان. هو درك بيض غير البيض ويتحرك ويطفي عليه. هذا لا، هذا يلاه رضيتو، رضيتيه شوية ديال الدوز ديالو حيت ما كلا والو في الغدا، حيت انا كنت خارجه. ايوا المهم كما كتشوفوا هادشي اللي كاين، وكنشكر ديك السيدة اللي تعاونت معانا وزادت تعاونت معانا وزادت تعاونت معانا على ود البي، حيت قرر. المهم هو في هاد التالي تاع شهر 4 غادي تكمل ليه المدة، والبي غالي وما كاملينش فلوس البي، باقية مازال على فلوس البي تقريبا بتكون شي 60 ولا 80 اللي بتخص مازال على الحساب. والبي البي اللي نقص في الثمن هو اللي كاين في شهر 2 في 5، اما اللي كان في شهر 4 مليون وشي حاجة، مليون وشي حاجة، ما قل من مليون ما كايناش. هذا ما كان. وبالنسبة لداك اللي كيقول لنا بتعيشوا اللي شافكم بتعيشوا على الظهر ما عرفتش كاع شنو. وحنا خويا حنا راه مجليين، واش حنا نبقاو في المغرب؟ ما كاينه خدمة. لو كنا زعما يعطيوني الناس هذوك الاذن ونصورهم، ولكن ما يبيوش، يعني موسوسين. وتسمع بودناك يعني الناس اللي موالفين يخدموا تما راهم خدامين في الكرفي، تشوف انهم مصابين حتى فاش يخدموا. الخدمة ما كايناش. هذاك اللي كيقول الخدمة هو داك اللي متوفر عنده الطوموبيله والدار والخدمة ومتوفر عنده الفلوس، كيتسحبوش الناس كاملين متوفر عندهم كلشي. هذيك غير هضره. وانا الا جيت هنا، انا لا جيت لان با مريض وبيدير عملية، والحاجة الثانية ال passeport، بابا يدير عملية، راهو مريض بالقلب ومريض بالسكر وعنده مرض اللي الكلاوي ومريض النبوله. هي علاش بيدير العملية؟ كياكل الدواء ديال الكوليسترول ديال السكر ديال ال tension ديال كلشي، الله يجعل ربي يشافيه ويشافي كل من هو مريض. هذاك الشيء علاش جيت انا. والثانية ال passeport، ال passeport امتى غادي يكمل؟ غادي يكمل شهر 10. والناس فهاد المنطقة هذه ما بقاوش كيعاونوا كما كانوا في الاول، اللي كانوا كيعاونوا جمعوا طواو. بالنسبة للناس اللي كيقول لك الخدمة لا حقا تحول من هنا للدار البيضاء، قلت لك اش من خدمة كاينه؟ هذوك الناس اللي خدامين في الدار البيضاء راه خدامين في البيع والشراء. انا لو كان عندي راس المال ما كنتش نحتاج نمشي شي بلاصة، ما كاينش راس المال. القناة اللي كنا معولين عليها يتعاونوا معنا الناس اللي في استطاعتهم اللي قادرين، راهم طيروها الناس. هذه راهي ميته، فين بيشوف هاد المحسن فين؟ اما حنا محتاجين غير شي راس مال باش نبداو. ما حد ما كاين راس مال، لا اله الا الله. الحالة هي الحالة، الحمد لله على كل حال. كل ما كانت هاد السيدة الله يجازيها بالخير والله يعوضهم لها ان شاء الله بالصحة والهنا، ولا عندهم شي الا عندها شي وليدات الله يحفظهم ليها تشوفهم كيما باطهم. وحتى اللي ما عاونش الله يسهل عليه، واللي ما عندوش ولاد الله يرزقه بالذريه الصالحة، واللي عنده الوليدات الله يحفظهم ليه. حنا كيف كيف قلوبنا بايضين الحمد لله. دعيو معنا الاخوان، واللي يقدر يتعاون معنا يتعاون معنا، لان العواشر رمضان غادي ندوزوه هنا. اللي يقدر يتعاون معنا الله يرحم الوالدين، ماشي بالضروري يصيفط لينا الفلوس، يتعاون معنا يشري لنا غير المواد الغذائية تاع هذا الشهر اللي باقي مازال هنا، ما بين ندبروا يعني في الكماله ديال الفلوس ديال البي، لان ضروري يرجع لهي على الاقل. هي راهي الفقيرة يعني كتعاوننا في النص تا نشوف شنو غادي نديرو. ما حد هاد الغلا كاين في المغرب، وما حد الخدمة ما كايناش، والكري 1000 درهم الفوق ما نقدروش نبقاو فيه، لانني انا غادي نتشرد والولد غادي يتشرد. الولد الا غير مرض منين بيجيب ليه انا الدواء؟ منين بيجيب ليه انا الدواء؟ ما كاينش اللي يعطيني. عيطبا عنده داك شوية ديالو ويلا يتكافى مع الدواء ديالو والماء والضو. لا اله الا الله محمد رسول الله. اختي تانا راهي كتقرا، راهم غير متعاونين شوية شويه، راهم غير فقراء ما عندهمش باش ما بنادم يفهمها غلطه، يبان ليه الدار، يبان ليه الارض، يبان ليه، راهم غير فقراء ساكنين، ولكن المعيشة راهم غير يسلكوا. ايوا المهم كنتمنى يا ربي هاد رمضان يدخل عليكم بالصحة والهنا باش ما تمنيتو، وكنشكر كل من تعاون معنا سواء بال partage او بالمشاهدات او بالتعاليق ديالكم الزوينة. كنشكركم بزاف بزاف، وكما كتشوفوا رانا كنشاركوا معكم حياتنا كما هي. دعيو معنا الاخوان، واللي سوقر لينا شي حاجة سواء كلمة زوينة او دعيوه زوينة او في استطاعته يتعاون معنا ما يبخلش علينا. الله يسهل عليكم.